رجل فقير كان كل يوم يمر بجانب مطعم كبير ويقف عند الباب يشمه رائحة الأكل ثم يتابع طريقه. صاحب المطعم انزعج واشتكى للقاضي قائلا: الرجل هذا يستفيد من أكلي دون أن يدفع شيئا. فنادى القاضي الفقير وسأله فقال: أجل يا سيدي، أشم الرائحة لأحس بالشبع ولو قليلا. طلب القاضي من الفقير أن يخرج بعض النقود المعدنية التي يملكها، ثم هزها بيده حتى أصدرت صوتا قويا، ثم قال لصاحب المطعم: خذ صوت النقود مقابل رائحة الأكل. فانصدم صاحب المطعم وخرج الفقير مبتسما: إذا أعجبتك القصة فاشترك وشارك واضغط إعجاب، فضلا وليس أمرا.